السؤال اللي حير الناس كلها هو الاهتمام هيخلي الشخص يحبك اكتر ولا هتخليه يضمنك ويسيبك؟ الحقيقه ان انت تقدر تعمل الحاجتين بنفس الاهتمام. بمعنى ايه؟ اول حاجه ان الاهتمام ده اكيد حاجه حلوه جدا، واي شخص بيحب حد بيبقى بيتمنى ان هو يبادله نفس الحب ويهتم بيه. انت مثلا لو بتحب بنت بتبقى بتهتم بيها جدا، وبتبقى بتتمنى ان هي بس تهتم حتى بيك نص الاهتمام ده. وده ليه؟ لان انت بتحبها فبتبقى عايز تشاركها تفاصيل حياتها وتبقى جزء من الحياه دي. تبتدي ان انت تهتم بيها بشغلها بلبسها بكل التفاصيل حرفيا. هتقولي طب ما دي حاجه حلوه وتبسط اي حد. هقول لك تعالى معايا كده تبسط اي حد لو هو بيحبك زي ما انت بتحبه، مش لو انت فارض نفسك عليه. ناس كتيره بتقع في فخ الاهتمام بالشخص الغلط، ان انت بتبتدي تدي اهتمام وحب لشخص هو اصلا ما بيقدرش ده. كتر الاهتمام اللي انت بتقدمه والزن على دماغه بيحس ان انت عيل لازقه، اللي هو كده جزع منك، بيخليه يزهق منك ويبعد عنك بسبب ان هو حاسس ان اهتمامك ده عباره عن زن. ده ليه؟ لانه ما بيبادلكش نفس الحب اللي انت بتبادله له، فعشان كده بيحس باحساس عكس اللي انت بتحسه بالاهتمام ده. فالفكره مش في الاهتمام على قد ما تكون الفكره في الشخص اللي انت بتهتم بيه اصلا